അസൈക്കുംബർ മായും ആളുകൾ കണ്ടു എല്ലാവർക്കും പ്രതിഫലം നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ എല്ലാവിധ മുറാദുകളും ഹാസിലാക്കി കൊടുക്കണേ എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും നീക്കി കൊടുക്കണേ ഇന്ന് നമ്മൾ മങ്കൂസ് മൗലിദിന്റെ നാലാമത്തെ അധ്യായമാണ് ചൊല്ലാൻ പോകുന്നത് <سؤال> <سؤال> ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم <سؤال> صل وسلم وبارك عليه قال ابن اسحاق لما كان اليوم السابع غب عنه جده عبد المطلب وقام بامره كما يجب ودعا قريشا وأطعمهم واكرمهم فلما اكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك قال سميته محمدا صلى الله عليه وسلم فقالوا قد رغبت ان اسماء ابائك قال اردت ان يحمده من على الغبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشرقت شمس الضحى في ذلك السعد فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما منا رضي الله عنها في بيتها وحيدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرك في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحفت هجرتها أنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب همسا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسى صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ان بيتا انت ساكنه ليس محتاجا الى السرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وجهك الله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ومريضا أنت زائره قد أتاه الله بالفرج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج فاز من قد كنت بغيته وسما في ارفع الدرج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج باذلا في الحب مهجته سامحا بالروح والمهج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج يا كريم الجود راحته فكفيت البحر واللجج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الدمع والعجج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج حبكم في قلبنا محب من رئين الذنب والحرج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج سبكم والله لم يخبه لكمال الحسين والبهج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج إننا نرجو لشافعنا لصلاح الدين والنهج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرج سل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ربي وارزقنا زيارته قبل ربي وارزقنا زيارته قبل قبل الروح والخرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقبه ومن شر النفاثات في العقده ومن شر حاسد اذا حسده بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد اللهم اوصل وبلغ مثل ثواب ما قرأناه من القران العظيم هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة مرلية نول ألى حضرة حبيبنا وشفيعنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة أصحابه البدريين والحديين وسائر الصحابة والقرابة كلهم مجمعين وإلى حضرة الممات منا يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات اللهم زد لهم شرفا لا شرفهم وفضلا لا فضلهم وكرامة لا كراماتهم لديك اللهم بحقهم وبجاههم يسر عسيرنا وسهل امورنا وأد ديوننا واشف مرضانا واغفر موتانا يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في جميع امورنا خصوصا في تعلمنا وفي تعليمنا بسائر معاملاتنا وفي حركاتنا وفي سكناتنا وفي أولادنا وفي أزواجنا وفي ذرياتنا وفي كلهم كما باركت على عبادك الصالحين ورث ربنا أن الدعاء إن يقبل شيئا الله في إيه مجلس كن البنغل كنا إلا بردي مرلا مر بدم مراد الله من الله مكلا الله لا دوشن الله ഞങ്ങളുടെ എല്ലാ അസുഖങ്ങളും നീ പൂർണമായ നൽകണേ നൽകണേയല്ല വിവാഹപ്രായമെത്തിയവർക്ക് സ്വാലിഹായ ഇണകളെ നീ നൽകണേ നൽകണേയുള്ള എല്ലാവിധ കടങ്ങളും പ്രയാസങ്ങളും നീ ഈ റാഹത്തോടെ ഇമാൻ സലാമത്തായി മരിക്കാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തോപ്പിക്ക നൽകണേയല്ല കടക്കാരനായി നീ മരിപ്പിക്കല്ലേ മരിപ്പിക്കല്ല എത്രയും പെട്ടെന്ന് കടങ്ങൾ വീട്ടാനുള്ള മാർഗങ്ങൾ എളുപ്പമാക്കി തരണേ തരണേല്ല ആക്ഷേപത്തെ നന്നാക്കി തരണേ തരണേയല്ല وتنبي صلى الله عليه وسلم تعالى ورد الله محبتنا نيتي الله إيمان سلام الله آمين برحمتك يا رحم الراحمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم